الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية التبول على الأرض في المنام علامة على خسارة الأموال بطريقة كبيرة جدا في الحياة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص في المنام أنه يتبول في بيت شخص ما، علامة أنه سوف يتزوج من أهل هذا البيت، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتبول في مكان مجهول في المنام، علامة أنه سوف يتعرض للسرقة أو سوف تسرق أمواله منه أو تضيع أمواله منه، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتبول الدم في المنام، علامة أنه سوف يجامع امرأة حائض، والله أعلى وأعلم، أو سوف يحدث له مرض قريبا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن شخصا ما يتبول عليه في المنام، علامة أنه يريد أن يتزوج ابنته أو يريد أن يتزوج أحد من أهل بيته، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تتبول، علامة على خروجها من أزمة، وسوف هتستريح الأيام القادمة من هذه الأزمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إن رأت البنت العزباء أن شخصا يتبول عليها، علامة أن هذا الشخص يريد أن يتزوجها، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تتبول في المنام، علامة على نهاية المشاكل في الحياة، وعلامة على رغد المعيشة الأيام القادمة مع زوجها، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه يتبول في بيته في المنام، علامة على اتساع الرزق في هذا البيت الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتبول في المنام، علامة على التخلص من كل المشاكل والضغوطات في المعيشة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. ويدل أيضا على الخروج من كرب ومحنة وراحة بعد التعب، والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال 3 مرات صباحا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. ومن قالها حين يمسي 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. الحديث رواه الإمام الألباني والإمام الترمذي والإمام أبو داود والإمام النسائي، وهو في أعلى درجات الصحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أفسد امرأة على زوجها فليس منا، صحيح الترغيب.